هذا الجواز العراقي هنا تفتحه مكتوب باسم وزير الخارجية بست المطي ابن المطي الجعفري هذا. وهنا حكي وهنا تقديم المساعدة الحامل هذا الجواز منها الكذب. يا مساعدات اللي يضيع جوازه او يصير عنده شغله يروح للسفاره يفتون قلبه. فحكومه جبناء انعل ابوهم يا ابو جهل العراق. بس تعرفون عاشوراء مصيبة الحسين، هاي عمايم ذول يشتغلون بالحكومة العراقية، هنا بالشارع خلي الاطفال يلعبون به، كلهم كلاب ولد كلاب حرامية. وهسه مصيبة الحسين شوف يبكون ويسوون كله كذب بكذب. بالعراق يبكي على الحسين وبريء منهم الحسين كلهم. العبادي واحد اثول ابن اثول، كل 3 ايام 4 يخابر زوجته لندن، ها شلون خو ما مطرت الدنيا ثلج، قلت لكم اني خو ماكو شيء. كل اسبوع يومين 3 يخابر زوجته او عائلته باوروبا، شلونكم؟ رحتوا الملهى؟ رقصتوا؟ ها شلون الرقص؟ فكلهم قواويد خوات قحبه دايحين. هذا الجواز العراقي مو قلت لكم يمثل الحكومة العراقية. شوفوا حتى الجواز الحامل الجواز الحكومة هانته، ما حد يعترف به، ما حد يحترمه. فليش راحوا لاوروبا؟ حتى ياخذون جواز الاوروبي يفترون عالم يصير لهم احترام. ذولا هانوا الشعب، ما خلوا احترام للشعب، ملتين بالبوك. هسه هذا الجواز العراقي ها قلت لكم هنا ينتهي 2019. هذا الجواز العراقي شو اسوي به؟ اريد اشق الجواز العراقي. هذا الجواز العراقي لا اريده ولا هاي. هذا الجواز العراقي شنو المزبله؟ باسم وزير الخارجية، باسم واحد مطي ابن مطي. شيء قد الجواز شنو الزبالة؟ شنو الزبالة؟ بعد فترة اخذ جواز امريكي الى احترام، افتر العالم واكو حكومة تحميني. شوف هسه جد عراقيين بتركيا حوالي بالالاف بالسجن، من يسال عليهم؟ بالاردن بالسجن، من يسال عليهم؟ وغير ذولا اللي تصير عنده مشكلة ما حد يسال عليه، لا سفارة ولا حكومة. حكومة جبناء، حكومة جبناء. لابس عمامه سوداء قندره، لو عمامه بيضة بسطال خاله على راسه ويحكي باسم الدين. المالك ابو السبح الكلب ابن الكلب، يو الجعفري والعبادي والنجيفي والقنادر والراقصات حنان الفتلاوي وقندره، انعل ابوكم يا ابو جابكم للعراق. عمي راح لاوروبا الف عافية، انتظر بعد فترة تاخذ جواز اوروبي تفتر العالم كله، ملك زمانك. هسه انا اخذ جواز امريكي، حكومة تحميني وين ما اروح. حكومة الولايات المتحدة، اوباما اوبي. شنو هسه وين شوف رئيس الدولة مالتي اوباما؟ وين ما اروح حماية من الحكومة الي. بالعراق شنو؟ من يحمل العراقي؟ حكومة جبناء مطايه حرامية. صار قد يطلعون مظاهرات، ايش سوى العبادي هالمطي ابن المطي، الدايح ابن الدايح، فكلهم نسوانهم وبناتهم وحايرين بالقمار بالرقص وهذا، وعارف لك الشعب العراقي. فشوف هذا جواز شققته، خليني عايش بامريكا ملك زماني، جواز عراق شنو المزبله؟ هذا يعتبر مزبلة مال الحكومة، حكومة مزبلة. والعراق وين ما يروح حامل جواز عراقي باي دولة من يحترمه؟ ما حد يحترمه. فانا اخذ جواز امريكي والاوروبي جواز اوروبي، كل العالم يحترموه. تحياتي لكم، bye.